مساء الخير، ان شاء الله تكونوا بخير وبصحه جيدة. انا ça va الحمد لله. هاد la vidéo راهي fraîche، غير كيما صورتها هذه العشية، صباح ما صورتش. طيبت حليب، قلت نستقهوى بقهوه وشوكوري و madeleine. بزاف بنين هاد شيكوري، غير شريه اللي يحبوا القهوة وحليب العشيه. هنايا كنت حطيت الصباح هاد la couette، خليتها تتغسل وجبتها، وكنت فيها واحد الريحة الله الله، بزاف هايلة الريحة اللي فيها، وخليتها باش تنشف وبارطاجيت معكم هذا السائل تاع افري. اللي تحب تغسل الفراش ديالها ننصحكم بهذا parce que يخلي ريحه بزاف شابه. كي كملت جبت sachet ورحت ندور كامل على الدار باش نجمع، هكا اذا لقيت حاجة زايدة ولا نرميها. وهنايا جبت نشاف، حطيته في البيدون تاع الماء وبديت نعصر فيه مليح مليح، parce que حنايا عندنا les travaux في الدار، donc قلت نمسح كامل les meubles تاع la chambre ديالي. هنايا مسحت الخزانة très bien، ورحت تاني باش نمسح.